صافي بلا ما تصدعيني. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. المهم اليوم فيديو جديد. هذا الفيديو هذا ديما تنقول لكم تنتمنى يعجبكم، وكاين هذا الفيديو هذا غادي يعجبكم ان شاء الله، لحقاش مختلف بزاف. المهم لحقاش اول مره تقريبا غتشوفوا شي فيديو بحال هكا. قربتكم واحد الحاجه اللي قليل زعما قليل فين تشوفوها وصافي. المهم البنات دابا غادي نبدا نوجد راسي باش ننزل. هانتوما راكم قريتوا العنوان واقيلا وعرفتوني اليوم شنو غادي ندير. انا مازال تنستعمل هذا البرودوي، الصراحه وافق ليا وجهي بزاف. هذا الصابون ديال الوجه، هو راه كريمي، فاش تغسلي به وجهك وتتمسحيه ما تحسيش بوجهك كاع ناشف، ما فيه لا سيليكون لا حتى حاجه، حتى دوك الروايح ما فيهش. يعني برودوي ناتورال، تحسي به زوين بزاف وتحسي وجهك رطاب فاش تغسلي. هذا كريم دو جور هو اللي غادي نستعمل. الصراحه هاد المره واعر بزاف، هو اللي بغيت نديرو. ما غادي البارح درت سوان فيزاج، فاش ما صورتش فيديو درت السوان وداكشي، ودرت حتى الزيت ديال هاد الماركه هادي. هانتوما شعري راه ولا تيبري على عكس فاش درتو في الاول. هذا هو السوان درتو البارح، ما غاديش نعاود نديرو اليوم. تنديرو تقريبا غير شي 2 مرات في السيمانه. هانتوما شوفوا وجهي بعدا كيتيبان من موراه. السوان بعدا التكستور ديالو شوفوا كي داير، غير نقطه وحده منه دوزك وجهك كامل وتيبيض الوجه، والكوماج ديالو بعدا خطير بزاف بزاف بزاف. من احسن البرودويات اللي جربت. وصراحه فاش جيت من مصر كنت محتاجه شي حاجه نديرها لوجهي اللي تردوا ليا الصراحه مقاد وزوين، وتيفتح وتيرد الوجه ديالك كامل زعما موحد هكا تيقولوا. وحتى اللي عندها الحبوب تينقي وتيجي مع البشره الجافه والبشره اللي دايره. المهم انا دابا ما غادي ندير شويه ديال الماكياج، ما غاديش نكثر بزاف لحقاش نازله القهوه، غادي ندير غير تحت لاساغ لحقاش عندي شويه تنسهر بزاف. تنسهر شويه مره. البنات تيكتبوا لي دابا في لي كومونتير تيقولوا لي شنو الزيت اللي قلتي لينا تديري. بلاتي البنات غير دوز واحد السيمانه ونص وانا غادي نعطيكم. تنستعمل الزيت ديال هاد الماركه، بغيت غير نشوف واش بصح غيوافق ليا شعري ولا لا. المهم لحد الان بان ليا الفرق بزاف، ونزل ليا الزغبه بواحد الطريقه ما تتخيلش. غير نتاكد بلا ما غيطيح ليا لا والو ونشاركو معكم، ماشي دابا، صبر واحد السيمانه. المهم هادو هما البرودويات. دابا نحط لكم النمره في صندوق الوصف الا بغيتوهم. البنات صافي دابا انا يلبس. اليوم بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. كنت صراحه ما كنتش ناويه نديرو، كنت ناويه ندير اليوم فيديو واحد اخر، ولكن ملي خرج هذا البلان قلت صافي اليوم ما غاديش يكسب ليا نصور، يعني صافي غادي نقضي هذا الغرض. شويه انا نفكر ونقول علاش ما نشاركش مع البنات شي حاجه بحال هذه، حتى هي شي حاجه زوينه وجديده ومولفين شي يشوفوها. وليت انا تجيني شي فيديو تيعجبني مثلا ندير الفيديوهات بحال هكا تيكونوا مختلفين، تيجيوني سبيسيال في لاشين ديالي، فهمتوا؟ المهم دابا انا لبست هاد لافيست هادي، ما بغيتش نلبس بحال هكا. ما بغيتش نلبس تريكو نص كوم ولا شي حاجه، لحقاش كاع الخدامه اللي كاينين تما اللي تيعاونونا كلشي تيكون لابس قميجه وداكشي رسمي. هادشي علاش ما بغيتش ننزل حتى انا وسطهم عشوائي بحال هكا. المهم دابا الدار مشاو يقضيو واحد الغرض مع ديك الوحده ونص الجوج، دابا راه جوج ونص. دابا انا خاصني ننزل. دابا كنت غادي ننزل الصراحه قبيله، غير على ما درت بالدار شويه باش فاش يجيو ونطلع حتى انا في الليل من الخدمه من الخدمه باش نطلع في الليل نلقاو الدار نقيه، غير نجلسوا ماشي نبقاو عاد نوضوا ونخملوا داك التخربيق، فهمتوا؟ المهم صافي هانتوما معايا غادي ندوزو هاد النهار اونصومبل. وشي حاجه جديده ليكم. انا من شحال هادي ما بقيتش زعما نزلت ولا شي حاجه، منين قبل ما نتزوج وتزوجت صافي دابا رجعت. ومهم يلا معايا وصافي. دابا انا نزلت غادي نهضر غير بشويه على قبل، غادي نهضر بشويه على قبل القهوه. غادي نحاول في الاخر في المونتاج نزيد في الفوليوم. هذيك الساعه اللي كنت انا الفوق كلشي عندي هنا مقيد غير في الورقه عادي. دابا غادي ندخل داكشي في البيسي. المهم هانتوما معايا كاع داكشي اللي غادي ندوزو اليوم، غادي تشوفوا شي حاجه جديده عليكم. المهم يلا.
يصونيو عليا دابا غادي يقولوا لي واش الخدمه كلشي غادي مزيان. بلاتي الو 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 ماما هضري شويه بالجد راه ما تنسمعكش. لاباس لاباس وانتي؟ لاباس الحمد لله. خديجة قولي تغديتي ولا تغديت. ايوا صافي شوفي انا دابا قربت نشدو ردي بالك مع الوقت. دابا راني طفيت النص ديال البولات لي سبوت الوسطانيين طفيتهم وخليت غير دوك البولات الاخرين ودابا راه 8 وشي حاجه. فوقاش غادي نهبط الريدوات مع 8 ونص صافي الدربي هو اللي غيتكلف بكلشي انت كاع ما تكلفيش هاد القضيه. المهم اللي بغيت نوصلك عليه هو داك الديدان تاكدي واش مسدودين مزيان وصافي. اما الدربي راه غيدير كلشي. قولي لي نتوما فينكم دابا؟ احنا قربنا نجيو خديجة احنا قراب. يلا صافي. شنو الساعه تقريبا بحال هكا نص ساعه ساعه الا ربع نكونوا كدا. يلا بسلامه. يلا تهلاي سلامة. تهلاي. انا صافي دابا انا طفيت عليهم والله الا طفيت عليهم دوك لي سبوت داكشي كامل. ودابا غنعطيهم واحد المهله ديال ثلث ساعه. غنطفي التلفازه واش غادي ندير غادي ننزل الريدو وسدت مادام وغادي نتحاسب. المهم نتوما معايا دابا دابا حاسه طفينا التلفازه برا. دابا راه هذا الشيء هذا راه شحال هادي ديما كنتسنى تنشد البابا اللي كان غادي يسافر من يومين 3 ايام تنشد. ولكن خويا يشد القهوه كامله زائد البريصه وتيقرا زعما غير الا كان شي وتيصاوب القهوه واعره تيجيو الناس يقولوا ليه انت اللي صاوبين القهوه واخا تيكون البارمان ولا شي حاجه تيبغيو القهوه ديال خويا. ايوا صافي دابا غادي نسد التلفازه برا وغادي نسدو هادي من موراها نطفيوها وغادي ننزل هادشي كامل. البنات انا دابا غنطفي عليهم التلفازه لداخل. شوفوا ويلي حشماتني من التحت. ويلي نوضو يلا نوضو خليهم يتحسن. صافي 8 وثلث شعلتها بلاتي عاود نطفيها. صافي 8 وثلث غادي يجيو يبداو يدوروا علينا البوليس. هنا قال كلشي القانون يسد مع 8 ونص. خذ راحتك يعني. صار عندك جبوه رئيسي
دابا صافي كلشي مشى، القهوه سديت كلشي، القهوه سديت كلشي صافي، كونتروليت زعما داك التلفازه اللي برا واش تسدات بديك اللعيبه ديالها كلشي والا. دابا اخر حاجه هي الفريطه، فاش ما تيكونوش الدار ولا شي، فاش تيكونوا الدار هما تيديروا هادي. دابا هما ما كاينينش، يعني انا غادي ندير دابا غادي نثبتها مزيان. دابا ثاني حاجه المهم غنتبداو دابا صافي البريسه طفيتها. دابا ثاني حاجه غادي نديرها هي غادي نكونترولي هادو اللي تيعصر بهم القهوه واش مغسولين ولا مخليهم بحال هكاك. لا كانوا مغسولين غسلهم قبل ما يمشي مزيان، ما كانش غسلهم قبل ما يمشي في الصباح غادي يلقاوهم محطوطين تما، غادي يفهم بلي راه عادو يتعاودوا يتغسلوا باش ماشي يخدم بهم اليوم في العشيه هكا ولا غدا يكمل بهم للناس. المهم اول حاجه ما غسلتش هذه، ما غسلتيهاش هذه عاوتاني ما غسلهاش، هذه مازال عامره وهذه خاويه ولكن ما مغسولاش، ضروري نغسلهم بالبرودوي ديالهم. اخر حاجه صافي مغسول ايوا صافي. المهم دابا انا طلعت داكشي داز كلشي مزيان. ماما كي جاك داكشي قولي؟ والله تبارك الله عليك داكشي ناضي. في العشيه قلت لهم يرشوا في لا تيراس وداكشي باش الدنيا تولي باينه مزيانه. وعاوتاني دخلت للكوزينه كونتروليت داكشي مزيان، دخلت داك الحسابات كاملين للبيسي وتحاسبنا وسدينا وصوتنا وطلعنا. كي جاك النهار مثقيل الصراحه جاتني مسؤوليه لحقاش بوحدي وصافي. وفي الاول دهشرت الصراحه، ولكن دازت واحد ساعه ولا ربع وانا صافي وانا نتسرح في الخدمه بحال هكا. كنت في الاول مع شحال ديما مشيت تنقول له جيب هذه الكاس حيدو مفروم ولا شي حاجه تيخرجوه. في الاول تنقول له تنشوفو تنسكتو، في الاخر تنقول علاش ولي تنهضر تنقولوا داك الكاس ردو، هذاك الكاس هذا بحال هكا من داخل المراه. زعما كنت في الاول تنقول تنحشم بحال هكا نهضر معاه، ولكن في الاخر صافي وليت تنهضر تنقول له هذا الكاس هذا راه لا هذا فهمت، هذا مضبب حيدو خليه تمسحو بحال هكا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. والروسيطه راه ضربتها لجيبي خديها وصلت صافي. والله لا خديها اختي تعدلت هاد العشيه. شوفي خديجه قسما بالله العلي العظيم لا خديها كادو لشي غاتا نضحك لا والله الا خديها اصلا ما ناخذها. المهم لا والله ما ناخذها غاتا نضحك. ماما صافي بلا ما تصدعيني. المهم البنات غاتا نضحك. المهم البنات قبل ما نسالي هذا الفيديو هذا بغيت نقول البنات بالنسبه لاخر فيديو بزاف ديال البنات يقولوا لي بلا ما عندكش شخصيه زعما ماما تقول لا نقول لك علاش. لحقاش دابا انا فاش حطيت الكوزينه في الفيديو ديال اول البارح فاش وريت لهم كوزينتي شاد غير نقصي باش نهضر مع الناس. فاش وريت لهم كوزينتي قالوا لي الناس بلا داك الفران والميكرو اوند خايب، وبزاف الناس قالوا لي البوطاجي حيديه. ودابا انا لا غدا درت لهم فيديو قلت لهم صافي راه ريبت والناس داروا فيا قالوا انت ما عندكش شخصيه زعما كي قلتيها الناس داروا فيك قالوا حيدتي. البنات دابا انا فاش غندير شي حاجه تنتشاور معاكم تنقول لكم هذه عارفه بالله هذوك لي كومونتير اللي يكونوا تحت هذاك الفيديو ما غاديش يكون فيهم النفاق، لحقاش ما عندك لاش تنافقيني. بانت لك شي حاجه خايبه الوحيد اللي ما غاديش ينافقوا هما هاد الناس هادو تيتفرجوا. علاش ما تعرفوك ما حتى حاجه تيقول لك اللي خايب فيك واللي زوين. وفعلا اقتنعت لحقاش الفران جاعاني والميكرو اوند والميكرو اوند جاعالي، يعني خصني يسلم ولا شي حاجه عاد نطلع عليه. هادشي علاش زعما فهمت. وانا الصراحه تعجبني ندي بلا كومونتير ديال الناس ونبدل من راسي، ولا كانت بصح شي حاجه حيده ونفعوني بصح لي كومونتير ريبت هذاك الفران وما ندماش عليه. وعاوتاني تنفكر ريب هذوك البوطاجيات لحقاش في اخر فيديو عاوتاني قالوا لي لا ما تريبيش. المهم دابا انا راه داكشي باقي هو حيت غير دوك جوج دو زيتاج صافي وخليت الشيء الاخر. المهم صافي شوفي خديجه ما كانش عندك شخصيه قويه كاع ما تاخذي حتى شي راه فهمتيني. بالعكس تنبغي نتشاور مع تنعرفوا ما غاديش قاعده زوينه. المهم البنات صافي وصلنا لنهايه ديال الفيديو. خاصك تنصحي البنات اللي جالسين في الديار نقصي شويه من الصوت.
زيلا شوي البنات اللي جالسين في الدار هانتي وداك قولي الشيء. يلا قولي نصحيهم انت لا. غنصحي تتحشمي ما يبقاوش جالسين في الدار، يخرجوا يخدموا مثلا في محلات تجاريه، بحال مثلا يبيعوا تخدمي غير بحالي انا شدي غير لاكاش شي حاجه ساهله من غير المقاهي ولا شي حاجات. ماشي كاين لي كاين بوتيك، بيم كاين كاين محلات ديال العطور. هذا ما تبقاش جالسه في الدار تتسنى والديها، زعما هذه الا ما كانتش تقرا ولا شي حاجه ما تسناش والديها غادي يبقاو هما يعطيوها الفلوس ولا شي حاجه. مثلا تخرج تخدم وتتحرك، لان في الحركه بركه، وما هادشي اللي تنصح به. زعما تقدري تخدمي باي حاجه واخا ما يكونش عندك ديبلوم، تمشي غير عند شي واحد تيدير دوك الروايح ولا شي حاجه وتخدمي عنده تيدير واحد الصالير للنهار ولا اللباس ولا بيم ولا اي حاجه. بزاف عطا الله عطا الله. ايوا صافي شكرا على النصيحه. شكرا تالي. والروسيطه تحطيها والله لا تاخذها والله شي. ما ناخذها. لا انا غنعطيها لشي. لا المهم صافي البنات وصلنا نهايه الفيديو، نخليكم وباي باي، نتلاقاو في فيديو جاي يكون حسن من هذا.